السلام عليكم زبائننا الكرام. توفر ويانا هذا الموديل، هذا الموديل من الاقتصاديات. هذا الموديل يتكون من 7 قطع، اللي هن الچرباية وميز الأحذية وميز تواليت. هذا الموديل الزاوية مالته تكون بارتفاع الكنتور، باب دوار زائد بابتين. الكنتور مالته يكون بهاي الهيئة، ارتفاعه 2.20 متر والعرض مالته 3.15 امتار. اصباغ الحرارية البوية جودة عالية. الوجه مالته NDF 5 ملم، نقوش تكون CNC. الداخل مالته يكون صاج ابيض، الرمادة تكون شريطية على طول الباب، قفايص لتسهيل الفتح والشد.